السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة صفية طه كويزين. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا طبق مغربي تقليدي، كسكسو بالبلبله وبالاوراق ديال والجذور ديال اللفت اللي كيجي زوين بزاف ولذيذ كما كتشاهدوا في الفيديو. هذا هو اللفت والجذور ديالو، فهو صحي وغني بالفوائد ديالو. يمكن لكم تبحثوا عليه باش تعرفوا الفوائد ديالو. هنايا فرقنا اللفت على الجذور ديالهم، فكيتباع كذلك هنايا في الاسواق، في متوفر ما ماشي غير في المناطق الصحراويه. هنايا بالمساعده ديال الوالده ديالي غادي تحاول انا تحيد الجذور باش تقطعوهم مولولين كما هكذا. فهنايا غادي ان شاء الله غادي نستعملوا في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي تشوفوا الحريره باللفت والجذور ديالو. كنقطعوه بحال هكذا وكنحاولوا بالنسبه للكسكسو كنخليوه شويه يكون طويل ديال الحريره لا كيكون شويه مطحون كما كنقطعوه ربيع. بالنسبه للطريقه ديال الغسيل ديالو كنغسلوه 3 ديال المرات. هنايا في الاول ما كنغسلوش باش ما تمشيش لي ديك الخضوره، حتى كنقطعوه عاد باش كنغسلوه مزيان 3 ديال المرات. وكنقطعوا اللف ديالنا بالطريقه العشوائيه. كناخذوا الفتان كنقطعوها على جوج، ما كاين شي فرق. هذا هو الشكل ديالو بعد ما سالت الكميه كامله اللي عندها. هاد القول نوصفها في صندوق الوصف. فهو صحي في هاد الوقيته ديال البرد، كيكون غني بزاف في الفوائد ديالو، كيساعد بزاف على الخفض ديال المستويات ديال السكر. الناس اللي عندهم القبض فهو ما كيبقاش نهائيا. دابا بالنسبه للكسكسو كناخذوا هنايا عندي الكرداس وعندي مطيشه وحده ديال مقطعه وبصيله ونص كاس ديال زيت الروميه. اول حاجه كنوضعوا الكرداس في طنجره مع بصيله مقطع شرائح ومطيشه. بالنسبه للتوابل عندي الخرقوم، الملحه، السكينجبير، البزار، الثوم السودانيه والبودر ديال البصله. كنضيفهم على العناصر كامله. دابا غادي نضيف الزيت الروميه نص كاس زيت كيجي رائع ولذيذ. كنخليهم يتشحروا حتى كيتنسجموا مع بعضياتهم. دابا غادي نضيف في الاول غادي نضيف اطرو ديال الماء باش ما تحرقش لينا. دغيا كيوجد ما كياخذش شي وقت بزاف. ومعلقه كبيره ديال الربيع كنخلطو مزيان. دابا غادي نضيف اللفت والجذور ديالو، كيكون بحال هكذا. هنايا كنستعملنا في كونجيلاتور، يمكن لكم تقطعوه وتضيفوه في كونجيلاتور ما غاديش يخسر. دابا غادي نضيفو مباشره بعد ما تشحر. دابا بالنسبه للكميه ديال الماء استعملت تقريبا 3 اطرو ديال الماء، وما كنعاودوش نضيفو الماء فكنخليوه يطيب على خاطرو حتى كيولي الماء قليل وكنحيدوه. دابا غادي نكب اللفت ونخليه يطيب على خاطرو. دابا غادي نوجدو بالنسبه للكسكسو غادي نستعملو البلبوله المتوسطه كما كتشاهدوا، بحال السميده او الكسكسو المتوسط. فهي الطريقه ديالو كتختلف. ما كنديروش الزيت في الاول، كنستعملوا الماء بارد. الزيت كنخليوه حتى المرحله الاخيره، التفويره الاخيره باش كنضيفوا الزيت. كنضيفوا تقريبا نص كاس ديال العنبه ديال الماء وكنبقاو نرملوها كما كتشوفوا بحال هكذا حتى كيدخلوا من بعضياتهم. وكنديروها مباشره في الكسكاس. كنخليوه تقريبا
ما يفوتش دقيقه، غير كنشوفوا داك التفوار ديالو بدا كيبدا وصافي كنعاودو نديرو التفويره الثانيه. ما كيشدش لينا بزاف ديال الوقت، حتى المرحله الثالثه اللي كنخليوه كيطيب على خاطرو. النهايه بعد ما كيبدا كيتفوار غادي ندير نكبو في القصريه ونديرو. انا هنا عاوتاني كبت الماء، نفس العمليه كنضيفوا ليه الماء المره الثانيه. كنستعملوا نص كاس او كاس كامل ديال الماء بارد. هنايا كبيته في القصريه المره الثانيه، غنعاودو نفس العمليه، نكبو الماء كما كتشوفوا ونردو عاوتاني يطيب. ما بغيتش نوري كل مره نقول لكم انا راه كنكب الماء، صافي وريتكم المره الاولى باش ما نطولش عليكم في الفيديو. كما قلت لكم كنديروا المره الاولى الماء، المره الثانيه كنديروا الماء، المره الثالثه عاد باش كنديروا الزيت والماء عاوتاني، وعاد كنردوه يطيب على خاطر. دابا هنايا لقيتو نشف ليا بزاف وزدت ليه شويه ديال الماء. دابا هنايا المرحله الثالثه اللي غادي نضيف ليها الزيت، زيت روميه طبعا، وشويه ديال المليحه حيت ما ضفتهاش في الاول. وهنايا الماء، زيت روميه غادي نضيفها دابا، وكنحاولوا انني نرملها مره ثالثه والاخيره، وكنبداو نرملو. دابا رديتها مباشره في الكسكاس حتى كيطيب مزيان وغادي نطفي عليه. هنايا بعد ما طاب مزيان كيكون بحال هكذا، كيجي رائع ولذيذ. وهذه هي المريقه ديالنا، كتكون بحال هكذا. صافي غادي نزيدها واحد شويه وغادي نحيدها. دابا هذا هنايا غادي نخليكم مع النهائي. هنايا الوالده كساعدتني في التقديم وكيجي بحال هكذا وبالصحه والراحه. كنتمنى تعجبكم وما تنساوش هذا هو الكرفاس بعد ما قسمته كيكون بحال هكذا وبصحه والراحه مره اخرى.